مرحبا بكم في قناة فاطمة الزهرة، لا تنسوا اشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المتابعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين صحيحتكم؟ شكرا للناس اللي دعات مع مرت خويا بالرحمة، الله يجازيكم بخير. المتابعين ديالي، الله يجعل ربي يحفظكم ليا والله يجعل ربي يسهل عليكم. كما شفتوا اختكم فاطمة الزهراء، ما بقيتش شاركت معكم الاجواء ديال الدار، طياب، توحشت نشارك معكم هذاك الشيء، ولكن الغالب الله ما عنديش كيفاش غندير. ما نكذبش عليكم الخوت، انا ايدي ولات كتضرني وما بقاش كنتمشى عليها بزاف، وليت كنتمشى عليها ما بقيتش كنقدر حتى نهز عليها حتى شي حاجة ثقيله، ما بقيتش كنقدر نهز عليها، ما بقيتش كنقدر ندير بها حتى شي حاجه. وكما كتعرفوا ايدي هي كلشي، هي باش كنشقى، هي باش كنطيب، هي باش نقابل وليداتي. بزاف ديال الحوايج في ايدي معاونين بزاف، ولكن الحمد لله، الحمد لله على كل حال. انا ايدي كنحركها ولكن كتفي هو اللي ضارني بزاف. المتابعين، بغيتكم تدعيو معايا بالشفاء، الله يرحم الوالدين. الصراحة توحش نشارك معكم دوك الاجواء ديال الطياب، ديال الشقا، ديال بزاف. والله العظيم كما كتعرفوني انا راه شوية نفسي خايبه، كنبغي كنشوف شي حاجة مسخه ولا شي بحال هكا كيضرني الحال، كيبقى فيا الحال. ايوا هادشي اللي كاين، اي حاجة بغاها لينا الله مرحبا بها. الخوت، انا جيت شنو نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. شنو نقول لكم، اللي جات من عند الله مرحبا بها، جات من عند العبد ما غنسمحوا لي لا دنيا لا دين ان شاء الله. كيما شفتوني انا وايوب، الصراحة ناقشنا واحد المناقشة خفيفة، وايوب هز الحوايج كاملين ديالو وخرج. دابا يومين ما بقيتش ما بقيتش شو ما بقى جا للدار. كما كتعرفوا راه انا دابا مريضه والله اللي كيعلم بيا، وكما كتعرفوا يوسف ومنى، خاصني نقابلهم. ودابا جبت معايا بنات خويا حتى هما، كاينه بنت اختي ولكن ما كاينش، واخا كاينه بنت اختي معايا ولكن ضروري خاصني تعرفوا السند راه هو كلشي. ما عرفتش ايوب، غير مناقشة غير خفيفة، ماشي شي مناقشة اللي هي خايبة ولا شي نزاع خايب ولا شي حاجة، مناقشة خفيفة. هز حوايجو ومشى. انا ما عرفتش شنو هو المشكل، انا حد الان باقا ما عارفاش شنو هو المشكل اللي عند ايوب. شنو نقول لكم، حنا ما كناش كنتشاضروا من هادشي اللي غيولي واقع علينا، ولكن الحمد لله على كل حال الخوت، الحمد لله على كل حال. انا ما نقدر نقول حتى شي حاجة، اللي جات من عند الله مرحبا بها، اللي جات من عند الله مرحبا بها، اللي جات من عند العبد ما غنسمحوا ليه لا دنيا لا دين كما كنقولوا. والعين شوية خايبة وشوية صعيبة. لا اله الا الله محمد رسول الله. المتابعين، الخوت كيما شفتوا معايا، حنا ما فقناش بكري، يلا فقنا معمره اتاي، معمره ليا بنت اختي اتاي، جبت شوية كراويصه وخبيزات. وكما شفتوني قسما بالله الشهية مسدودة ليا. كما كنقول لكم انا في اي فيديوهات، ايوب الصراحة هو السند ديالي، هو اللي كي بزاف الحوايج محيدهم عليا، كيعاونني خصوصا في هاد الفترات اللي وليت انا ايدي ضاراني. بزاف هاد الفترات ايدي ولات ضاراني، يعني كي بحال هكا بغيت نطلع بالموطور كيهزني، هو اللي كيدير لي اي حاجة. ولكن ما عرفتش شنو هو السبب اللي خلاه يمشي، ما عرفتش واش فين مشى اصلا، باقا ما عرفتش فين مشى ايوب. وهادشي اللي كاين، وتا من التليفون خلاه هنايا باش نصوني عليه ولا شي حاجة، التليفون ديالو خلاه هنايا. ايوا لحد الان انا باقي هو ما جاش. وكما كتعرفوني انا دابا مريضه، ما عرفتش فين غنمشي نسول عليه ولا غنقلب عليه شي بلاصة ولا هادي. ايوا هادشي اللي كاين المتابعين، والله الساهيه مسدودة لي، انا ما ناعسه حتى 4 ديال الصباح. كما شفتوا يوسف ها هو منى بنات خويا تا هما كاينين، ودايرين الفطير اللي قسم الله غنفطرو. ودابا عرفتي شحال الساعة، راها 12 دابا، يلاه غنفطرو المتابعين. كما شفتوا. عجبوني الدراري تما، الشهية مسدودة ليهم، ما باغينش يفطروا. يوسف مو يوسف يوسف، شوفوا مقلقين، ما عرفتش مالهم، تما طالع عليهم الدم، حاسين بشي حاجه. ايوا هادشي اللي كاين. المتابعين، اللي جات من عند الله مرحبا بها، ما عندنا ما نقولوا، اي حاجة بغا لنا الله مرحبا بها. منى قولي لي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ لاباس عليكم؟ لاباس عليكم. متابعين، انا شنو نقول لكم، انايا الدار عندنا والوالدة والوالد كاملين باقين في العروبيه، باقين عند خويا، باقين ما جاوش، باقين مع ولد خويا، مع صغير مسكين يلاه عنده عامين، كيبكي على ماما. وشنو نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. وباقيين دابا في العروبيه. كنت باغا نمشي عندهم ولكن شوية عندي كما كتعرفوا عندي شوية المشاكل، وباغا نمشي، ما كذبش عليكم، باغا نمشي وباغا نشوف ولد خويا وباغا نشوف بنت خويا الكبيرة فيهم سميتها مروه، حتى هي باغا نشوفها وباغا نمشي نبدل الجو، ولكن ما عرفتش كيفاش شنو غندير. ايوا هادشي اللي كاين المتابعين، وكنتمنى من الله يا ربي اللي جات مع الله مرحبا بها في هاد الامور. الحمد لله كما كتعرفوا راه ديما راه شوية كنعيشوا زوين، شوية ما كنعيشوا زوين. الحمد لله على كل حال، هذه هي الحياه، هذه هي الحياه، هذه هي الدنيا اللي ديما حنا، هذه هي الدنيا ديما عايشين بحال هكا كما كتعرفوا، شوية المشاكل، شوية ما يكونش المشاكل، هذه هي الحياه. المتابعين ديالي كما قلت لكم غنخليكم وتهلاو في ريوسكم، وشكرا للناس اللي دعات معايا، وشكرا للناس اللي رحمت على مرت خويا، الله يرحم لكم الوالدين نتوما واللي ميتين اللي عائلاته الله يرحمهم والله يوسع عليهم ويكونوا من اهل الجنة يا ربي. وتهلاو ليا في ريوسكم الخوت. واش نقول لكم، انا ما نكذبش لكم، ما كنبغيش، انا كنبغي ما كنبغيش نشارك معكم شي حاجة خايبة، كله مشاكله وكله ظروفه، ولكن كما كتعرفوني انا كنقول لكم ديما اي حاجة نشاركها معكم، يا خايبة يا زوينة، حيت نتوما العائلة ديالي وفيكم العائلة وفيكم خوتي وفيكم خواتاتي وفيكم اي حاجة، راكم مشاركين معايا من شحال هادي، انا مشاركة معاكم اي حاجة. تهلاو ليا في راسكم والسلام عليكم.